50 عاما هن كل حياتي، يا أول الأفراح والخطوات، يا من على أدراجها نبت الهوى بقلوبنا واخضر في الحارات، يا أجمل امرأة تراود ليلنا حتى نبوح بأعذب الصلوات، يا قصة ما زلت أرسم وجهها في دفتري، يا أجمل الصفحات، عمان يا كل الفؤاد ونبضه، يا وردنا الغافي على الوجنات، عمان يا روح القصائد عندما يتلعثم العشاق بالكلمات، لا قبل قبلك أنت قبل وجودنا كنت اختلاط العطر بالنسمات، أنت المحبة كلها فتناثري في الكون إكليلا من القبلات. بصراحة